نشوف بس من جوه. ورينا بقى شكل الكفته اهي. شوفوا يا جماعه شكل كفته الفراخ تجنن. هنا الفرم نسبته حلوه جدا الى حد ما مخرزه، شكل اللحمه بتاعت الفراخ باين. ده حلو قوي، التتبيله ممتازه، طعم الفراخ باين قوي على حق بصراحه، مفيش حاجه فوق اوفر. يعني انت هنا رغم ان الناس عندهم تتبيلات مش هتلاقيها في مصر كلها بتحدي بمليون جنيه هم قايلينه، رغم ده التتبيلات هنا ما هي الا تدلع لك الطعم، توصل لك طعم انت مش هتلاقي زيه. الفراخ انت بتاكل كفته فراخ باحلى طعم بصراحه، ولا كلمه مفيش اي افوره في تتبيله. خش على الكفته. يا لهوي على الريحه اللي بتطير دي، الريحه دي في قلبك وفي عقلك في وقت واحد، ضربه مزدوجه. يا باي، اجمع اعصابي الاول. ايه اللي انتوا عاملينه في الكفته ده؟ انت هتقول الكفته جباره؟ ده انت اللي جبار. الكفته تخيل يا جماعه، سبع الكفته ده عمره 55 سنه، ده ينزل في قلبك يعمل ايه؟ يمتعك بس، دلع روقان. يخرب بيت الجمال، اديني العيش يا عم نجربها في الطحينه. والعيش لازم، ادي العيش البلدي، انزل يا معلم بالكفته في الطحينه. عارف حبلة كامله اللي قدك، هي دي الجريمه الكامله، هي دي الجريمه الكامله. هطرد الكفته في الشوايه دي، مش هسيب ولا كفتايه. ده صابع كفته تاريخي، عارف انت التاريخ له قيمته، واللي ينسى التاريخ ينسى نفسه، فتعالى هنا افتكر التاريخ والحاضر والماضي والمستقبل في صابع واحد. لذيذ قوي ان الكفته، احنا طبعا متعودين انها مسيخه والحاجات دي كلها، بس هنا حلوه الفكره كمان ان الكفته على الشوايه نفسها بتبقى مع اللحمه، لان انا فعلا شايفه هو شغال، مستحيل دي تثبت على سيخ، لانها طريه قوي ناعمه قوي، نسبه الفرم انت طعم اللحمه تحت بقك باين جدا، مخرزه ملظلظه مقلوظه متدلعة. نخش على اللي بعده، بس كفته جباره. وهم كباب بقى، التسويه الصح، حته الدهن هنا اللي الناس بتطير عقلها عشانها، طبعا اللحمه نفسها. عايزين نشوف بقى طريقه التسويه، هل نايبه طريقه، هنشوف. قطع بسهوله جدا جدا جدا، ايه ده؟ ده بايشة، دي مش دايبه، ده بايشة. لحمه ضاني بايشة، خلصت. تخيل، شكرا، هي القطمه، ايه النعومه دي؟ ده حرير ولا لحمه ولا انتوا عاملين فيها ايه يا جماعه؟ انتوا بتعملوا ايه في اللحمه الضاني؟ تتبيله يا باشا، ده انتوا جبابره. الله اكبر، بجد تحفه، احلى حته لحمه ممكن تدوقها. شوي صح على الفحم، ما نشفتش، طريه جدا. هي كفته جننتني، الكباب اللحمه نفسها لو في ربع سليم طار دلوقتي. اتحداك لو ما اكلتش دي ونسيت نفسك، تعالى هنا، ده تحدي، انا بعمل تحدي دلوقتي. حته اللحمه دي لو ما نسيتكش نفسك يبقى انا ما بعرفش حاجه. بغاشه يا باشا، عارف اما طلع يقول لك اكاد من فرط الجمال اذوب، اهدي دابت من فرط الحلاوه. تعالي قلبي، قلبي واخده قلبي، عارف انت جسمي بقى في قشعريره في بدني. نحطها في البابا غنوج بقى. لا
ده بيغنوك وبيدلعوك وبيروقوك على الاخر. خش بقى معاك سلطه بلدي. حد يندهلي يا ابو امن على الاخر.